السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو ديالي بالصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم بغيت ندير معكم واحد الملاقيه ديال العقيق بالنسبة للمبتدئات، غادي نوريهم كيفاش يخدموا شوية بشوية، مرحلة بالمرحلة. وبالنسبة للمعلمات تبارك الله راه عارفين كيفاش يخدموا، راه تبارك الله راه العقيق ساهل، خاص غير شوية ديال الخاطر وشوية ديال الانتباه، راه غادي ان شاء الله غتفهموا كلشي. بالنسبة للوازم اللي كنخدموا بهم العقيق، كنحتاجوا لهاد النمرة هادي، لهاد البره هادي، وكنحتاجوا للطرف ديال الثوب. كتشوفوا الطرف ديال الثوب ها هو قطعته صغير. كنشدو هاد الثوب هذا كنتنيوه بحال هكا، كنتنيه على سنتيم ولا 2 سنتيم على حسب. كتشدو كتنبلوه بالبره، ها هو كتنبلوه مزيان بالبره، كتنبلوه ها بحال هكا، تنشوه بالبره والخيط باش تقدروا تخدموا الخدمة ديالكم وانتم مرتاحين. ها هي نتمنى يكون الفيديو واضح. بالنسبة لهاد الطريف هذا ديال الثوب ها هو نبلتو كامل بالخيط، كنجيبو فوق المخدة بحال هكا. كنشدوه بالفنيت كنديرو واحد الفنيته هنا، بحال الطريقة اللي كنخدمو بها الرنده. وكنشدو عاوتاني من هنا فنيته واحدة اخرى، وكنجيبو الخيط كندوبلوه على جوج. ما تنساوش البنات الخيط كندوبلوه على جوج باش تجينا الخدمة ديالنا مزيره وتجينا متقونه. وكنحتاجو العقيق الزمرد ديال الزاج، حاجة مزيانه. كنحتاجو لهاد العقيق هذا بهاد اللون الخضر، وكنحتاجو لهاد اللون في الكحل. خصكم ما تعرفوا العقيق اللي مزيان. وكنحتاجو الخيط، انا كناخذ هاد البوبينه هادي كتصبر ليا شحال، كناخذ منها. وبالنسبة للالوان نتوما كتختاروا الالوان اللي بغيتو تخدموا بهم. والمقص، هادشي اللي كاين البنات. بسم الله على بركة الله، غادي نبدا معكم الملاقيه. كنجيو هنا، كنجيو للثوب، كنديرو الخيط في الثوب، وكنجيبو العقيقات ديالنا، كنديرو وحده من هاد اللون، كنديرو وحده من هاد اللون، وكنزيدو جوج في الكحل. كنجيو هنا. كنديروا هاد ثلاثة ديال الالوان. نتمنى يكون هذا الفيديو واضح. كنجيو هنا كنضربوا في الثوب. وكنجيو لهاد العقيقة هذه اللي درناها هنا. ها هي. كنضربو في الثوب وكنديرو خيط هنا. ونجيبو جوج الالوان هنا. كنديرو هاد جوج ديال الالوان هنا. كنديرو هنا. ها هي. كنزيرو الخدمة ديالنا مزيان كيف كتشوفوا. ها هي. هنا درنا اللون ازرق، هنا درنا جوج الالوان كحلين، وهنا درنا جوج الالوان ازرق، وكنعمرو ثاني جوج كحلين. هانتوما البنات ملي كملت معكم هاد الطرس هذا شوفوا كيفاش كيجي زوين ورائع وانيق. كنجيبو الطرف اخر ديال الثوب كنبلوه بحال الاول، وكنجيبوه هنا كنشدوه بالفنايت، كنشدوه بالفنايت مزيان تحركش. كنديرو الفنيته وحده اخرى هنا، وكنجيبو الخيط فيه البرا، كنجيو هنا هادي ها هي، كنجيو هنا كنشدو في الثوب وكنشدو في هاد العقيقة هادي اللي درناها. ملي كنبداو البديه كنبداو من هنا، وملي كنساليو نبداو نديروها البلاقيه نديرو الطرف اخر ديال الثوب كنبداو من هنا. ها هما البنات بحال هكا، ونشدو مزيان نزيرو الخدمة ديالنا. ونشدو بحال هكا مزيان. حاولوا الخدمة ديالنا تجينا مزيره متقونه.